ما بين النعاس ولا ميزير والكآبة والإدمان، بين القرعة بين حبة بين شمة وبين جوان، كنبوخ المشاكل دخان على حقي كإنسان، في بلاد لا حق لا قانون ولا عدل لا إحسان، كيف الزومبي كرهت نهار عايش حياتي بالليل، ما كاين ما يتشاف بنهار الحق نشوفك الويل، دوا كتعامل الشعوب كلمة القليل، والمواطن العربي تهدل جد بوه الحيل، لا جاتني فرصة نخوي بلادي غنخويها في الحين، وباش ما يضحكوش عليا ما كنقولهمش انا منين، وفتاخر حيت مغربي كنحبها تشرب الزين، ضحكة هي في بلاد الحشيش وانت محال سلام.